ريفيو اليوم عن اكسلين شراب الكحة والسعال. المنتج ده من افضل المنتجات اللي بتقلل من خطورة التعرض للإصابة بالتهاب رئوي. كمان بيساعد الدواء ده في التخفيف من الأعراض اللي بتبقى مصاحبة للاحتقان ومشاكل الحساسية. وبيساعد بفضل تركيبته في تسهيل عملية التنفس عن طريق ان هو بيقلل من حدة الاحتقان. هنتعرف في ريفيو اليوم على استخدامات الدواء والجرعات المحددة منه ومضاعفة الافراط في تناوله لفترة طويلة. فتابعوني للنهاية. لو اول مرة تشوفوني فاهلا بيكم. وما تنسوش الاشتراك في قناتي بالضغط على الزر الاحمر، زر الاشتراك مكتوب عليه اشتراك بالعربي او سبسكرايب بالانجليش، وتفعيل علامة التنبيهات على الكل عشان لما انزل فيديو جديد تكونوا اول من يشاهدوا. ويفضل وليس امر لايك للفيديو، واكتبوا لي اقتراحاتكم وارائكم لفيديوهات جديدة حابين اكلمكم معانا الفترة الجاية ان شاء الله. حاجة بنبقى لازم نعرفها قبل ما نشتري اي منتج او دواء، ايه دواعي الاستعمال وايه الفوائد اللي هناخدها منه. فعدي معايا. اول حاجة بيستخدم الدواء عشان يهدي السعال والكحة، وبيساعد على اذابة البلغم من على الصدر. كمان بيساهم في علاج الحساسية وبيخفف من الاعراض المصاحبة ليها زي تهيج الجلد واحمراره. بيعالج احيانا الام المفاصل الشديد والعضلات. بيساعد في التخلص من الالام اللي بتنتج عن الكدمات. وبيعالج ايضا الام الظهر والتشنجات اللي بتحدث في بعض الاوقات. بيخفف بشكل كبير من اعراض الاحتقان، وبيستخدم لتجفيف الافرازات في منطقة الانف والصدر، لانه بيحتوي على مواد مهمتها الفعالة ان هي تسهل من عملية التنفس. بالنسبة للجرعة، بيتم تحديد جرعة الدواء على حسب حالة المريض وعلى حسب حالته الصحية، فبالتالي ينبغي الالتزام بالجرعات المحددة. الافضل طبعا ان احنا نستشير الطبيب عشان يحدد لنا الجرعة اللي تناسب حالتنا وعلى حسب ظروفنا الصحية كمان. بالنسبة للأعراض الجانبية، بيترتب على الدواء ده أحيانا بعض الأعراض الجانبية نادرة الحدوث، زي شعور بالهذيان أو طفح جلدي على الجلد، شعور بالتوتر والقلق، أحيانا احتباس أو في البول. يحذر من استخدام دواء اكسلين بدون وصف من الطبيب المعالج، ومهم اوي الالتزام بالجرعات المحددة من الطبيب. ما ينفعش نستخدم الدواء ده من الناس اللي عندها فشل كبدي او كلوي الا باستشارة طبيب متخصص، ويكون بعناية شديدة جدا. ينصح بعدم استخدامه خلال فترة الحمل عشان يعني لا قدر الله ما يسببش اي مشاكل سواء للأم او للجنين. ما يفضلش تناوله كمان اثناء فترة الرضاعة عشان نمنع وصول المواد الفعالة للطفل الرضيع من خلال حليب الأم، الا تحت اشراف طبيب متخصص معالج، ويكون في اضيق الحالات. اولا واخيرا هو دواء طبي، فضروري ان احنا نستشير طبيب متخصص صيدلي، ولازم نقوله على كافة الادوية والامراض اللي احنا بنعاني منها عشان يوصف لنا الجرعة وكمان يحدد لنا المدة الزمنية. اتمنى ليكم الصحة والسلامة من كل قلبي. لو وصلتوا معايا لحد النقطة دي يبقى انتم من الابطال. اكتبوا لي تحت ان انتم من الابطال. والجميلات حطوا لي لايكات كتير، اعملوا شير للفيديو، وكمان شير الفيديو مع الغير لكي تعم الفائدة.